هاي، ازيكم؟ هنتكلم مع بعض النهاردة في حلقتنا عن فيتامين من أهم الفيتامينات الضرورية لجسم الإنسان، وهو فيتامين كاف. ايه هو فيتامين كاف؟ هو فيتامين قابل للذوبان في الدهون، ويلعب دور أساسي في الحفاظ على صحة العظام، كما أنه له عدة فوائد صحية. منها رقم 1: يساعد في تخثر الدم. يعني ايه؟ يعني فيتامين كاف يساعد على إنتاج بروتينات تسمى عوامل التخثر، التي تساعد على إيقاف نزيف الدم عند حدوث جروح أو في العمليات الجراحية. ونقص فيتامين كاف قد يؤدي إلى نزيف زائد. رقم 2: يحافظ على صحة العظام. إزاي؟ فيتامين كاف مهم جدا لإنتاج بروتين يساعد على ربط الكالسيوم بالعظام وزيادة قوتها وكثافتها. رقم 3: يحمي من أمراض القلب، لأن فيتامين كاف يساهم في منع تصلب الشرايين ويقلل من خطر الإصابة بالسكتة الدماغية. ويوجد نوعان رئيسيان من فيتامين كاف، وهما فيتامين كاف 1 وفيتامين كاف 2، ولكل منهما وظيفة. فيتامين كاف 1 هو الأكثر فاعلية في تخثر الدم، ويمكن الحصول عليه من الخضروات الورقية مثل الخس والجرجير والسبانخ. أما فيتامين كاف 2 يلعب دور مهم جدا في تنظيم الكالسيوم في الجسم والحفاظ على صحة العظام، ويمكن الحصول عليه من اللحوم والبيض والأجبان، وأيضا من المأكولات المخمرة مثل الزبادي. ويقوم فيتامين كاف 2 بحماية القلب، لأنه يمنع تراكم الكالسيوم على جدران الأوعية الدموية وانسداد الشرايين وارتفاع ضغط الدم، كما أنه يدعم صحة الأسنان ويمنع التسوس ويقلل من خطر الإصابة بالتهابات الفم واللثة. وأيضا يعمل فيتامين كاف 2 على تحسين صحة المخ ويقلل الإصابة بمرض الزهايمر والشلل الرعاش. ويعمل أيضا على دعم صحة الجلد ويقلل ظهور التجاعيد ويساعد على الشفاء من الجروح بشكل أسرع. بعد ما عرفنا فوائد فيتامين كاف 2 لجسم الإنسان وللعظام، تعالوا نعرف مع بعض علاقة فيتامين كاف 2 بفيتامين د. فيتامين د مفيد لصحة العظام والأسنان، حيث يزيد من امتصاص الجسم للكالسيوم من الأطعمة. لكن زيادة فيتامين د في جسم الإنسان بدون وجود فيتامين كاف 2 قد يؤدي إلى تراكم الكالسيوم في الجسم والأوردة والشرايين. وهنا يجي دور فيتامين كاف 2 في التحكم في توزيع الكالسيوم في الجسم بشكل صحيح. لذلك نقدر نقول إن فيتامين د وفيتامين كاف 2 يعملان بشكل متكامل لتنظيم مستوى الكالسيوم في الجسم، وإن تناولهما معا قد يكون مفيد لصحة الجسم بشكل عام. وفي حالة الحصول على فيتامين د وفيتامين كاف 2 عن طريق المكملات الغذائية، يجب استشارة الطبيب، لأن كمية تناولهما تعتمد على عوامل عديدة، منها العمر والنوع ذكر أو أنثى والحالة الصحية. بعد ما عرفنا مع بعض ايه هو فيتامين كاف واهميته لجسم الانسان، تعالوا نعرف مع بعض ايه هو فيتامين د واهميته وفوائده واضرار نقصه في جسم الانسان. فيتامين د هو احد الفيتامينات الضرورية لصحة الجسم والعظام، فهو يساعد على امتصاص الكالسيوم والفوسفور من الطعام ويحافظ على توازنهما في الدم، ويلعب دورا مهما في تنظيم عمل الجهاز المناعي والحفاظ على صحة الأعصاب والعضلات والقلب والوقاية من بعض الأمراض المزمنة مثل السكر والضغط والتهاب المفاصل. ولكن ما هي فوائد فيتامين د لجسم الإنسان؟ وكيف يمكن تحسين مستوى فيتامين د بطريقة طبيعية وآمنة؟ وده اللي احنا هنعرفه مع بعض في حلقتنا النهاردة. أول حاجة، فوائد فيتامين د لجسم الإنسان. رقم 1 معانا: يقوي العظام والأسنان. فيتامين د يساعد على امتصاص الكالسيوم والفوسفور من الطعام، ودول مكونين أساسيين لبناء وصيانة العظام والأسنان. كما أن نقص فيتامين د قد يؤدي إلى ضعف العظام وزيادة خطر الإصابة بكسور أو هشاشة العظام. رقم 2: يحمي من بعض أنواع السرطانات. بعض الدراسات أظهرت أن فيتامين د قد يلعب دور مهم جدا في منع نمو خلايا السرطان أو إبطاء انتشارها، خاصة سرطان الثدي أو سرطان القولون. رقم 3: يدعم الجهاز المناعي. فيتامين د يساهم في تحفيز إنتاج بعض المواد المضادة للالتهابات والبكتيريا للجسم. رقم 4: يحسن صحة الأعصاب والعضلات. فيتامين د يشارك في نقل الإشارات العصبية بين الخلايا، مما يؤثر على عملية التفكير والذاكرة.
كما أن فيتامين د يحافظ على قوة وليونة العضلات ويقلل من خطر حدوث تقلصات أو آلام عضلية. رقم 5، ينظم ضغط الدم وصحة القلب. فيتامين د يساعد على توسيع الأوعية الدموية وتحسين تدفق الدم، مما يخفض ضغط الدم المرتفع ويقي من مضاعفات مثل السكتة الدماغية والنوبة القلبية. كما أن فيتامين د يحمي القلب من انسداد الشرايين. بعد ما تعرفنا على فوائد فيتامين د، تعالوا نعرف مع بعض إزاي نقدر نحسن مستوى فيتامين د في الجسم بطريقة طبيعية وآمنة. أول حاجة معانا التعرض لأشعة الشمس، لأن أشعة الشمس هي المصدر الرئيسي لفيتامين د، حيث يتحول الكوليسترول في الجلد إلى فيتامين د عند التعرض لأشعة الشمس. لذلك ينصح بالتعرض لأشعة الشمس المباشرة من 10 إلى 15 دقيقة بشكل يومي، ولكن يجب التجنب لأشعة الشمس في أوقات الذروة للحد من خطر حروق الجلد أو سرطان الجلد. تاني نقطة معانا تناول الأطعمة الغنية بفيتامين د. بالإضافة إلى أشعة الشمس يمكن الحصول على فيتامين د بشكل طبيعي من بعض الأطعمة مثل الأسماك الدهنية زي السلمون، سمك التونة، سمك السردين، زيت كبد الحوت، البيض، الفطر، اللبن. رقم 3، المكملات الغذائية. في بعض الحالات قد تكون الأطعمة الغنية بفيتامين د غير كافية، خاصة لدى كبار السن والمصابين بالأمراض المزمنة، وفي هذه الحالة يجب استشارة الطبيب لتحديد الجرعة المناسبة من المكملات الغذائية. ولكن تناول جرعة عالية من المكملات الغذائية التي تحتوي على فيتامين د قد يؤدي إلى ارتفاع مستوى الكالسيوم في الدم، مما يسبب أعراض مثل فقدان الشهية، غثيان، قيء، إمساك، جفاف، إرهاق، صداع، وأيضا قد يسبب ضرر بالكلى والقلب والأوعية الدموية. وبكده نبقى تعرفنا على فايدة فيتامين د لجسم الإنسان ومصادره الطبيعية، وأضرار نقص فيتامين د، وأضرار زيادة جرعة فيتامين د في جسم الإنسان. وفي نهاية حلقتنا بتمنى أكون قدمت لكم معلومات مفيدة، وبفكركم ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. سلام.